السلام عليكم بنات، كيفتم؟ لاباس؟ زينين؟ صحة لاباس؟ صحوة طيبة ان شاء الله يا ربي. يلقاكم هاد الاوديو ديالي ان شاء الله او الفيديو في احسن الاحوال. اليوم عدت لكم صراحة هاد الفيديو باش نتقاسم معكم واحد المعلومة سريعة، ما نطولش بزاف ان شاء الله يا ربي. اول حاجة الفيديو غيهضر على واحد المرض مؤخرا منتشر بزاف. يعني انا متاكده اللي غيسمع الفيديو ديالي غيتفرج فيه غيقول بانه بزاف الناس في العائله ديالو او في لونطوراج ديالو بصفه عامه يعني كيعانيو من هذا المشكل هذا، ماشي انا بوحديتي. المهم هاد الايامات ماشي بزاف، تقريبا دابا دازت واحد 5 ايام تروحت، يعني تروحت جاني بحال شكل الرواح. هو كانوا الاعراض شويه زايدين، روحت سخانه وسيلان الانف وراسي كيحرقني، طلعت لي الحراره. أه حتى ودني بقات شويه كدعمل لي ديك الطنين، ما بقيتش كنشم مزيان، ما بقيتش كنذوق حتى الاطعمه بشكل جيد. حسيت بلي عندي مشكل حتى التذوق. ولكن الحاجه اللي كانت عندي غلابه بزاف هي السعله. كان جاتني واحد السعله، ديك السعله الجافه، جاتني واحد السعله شاحته بزاف، يعني درجات كنت كنحس براسي ما كنقدرش نوقف من السعله. يعني في اي ساعه كنبقى نسعل درجه الحنجره ديالي تجرحت لي، وكذلك حتى الحصير ديالي، البطن ديالي بدات كتحرقني بسبب انني كنسعل بزاف. يعني النهار الاول اللي مرضت وجاني هاد الحاله هادي، هاد الاعراض هادو ما جاوني، غدا ملي فقت اللحم ديالي كامله كتحرقني، كامله كنحس بلي الدات ديالي كامله كتحرقني، والبطن ديالي قوه سعله بزاف حتى هي بحال تقطعت فيا اللحم، حتى هي كتحرقني. وكذلك حتى البلعوم ديالي، يعني الحلق ديالي كان ناشف، وكنحس بلي بحال ما قدراش نتنفس، بحال ما قدراش نهضر، يعني نتنفس بشكل عادي. المهم هاد الروح هو اصلا دايز. كاين اللي كيقول كوفيد، كاين اللي كيقول كورونا ثانيه. بالرغم انني انا مرضت بكورونا، كنت ديجا مرضت بها. المهم الحاله الروح ديالي كان حاد شويه، كان من درجه في الليل ما كنتش كنقدر ننعس نهائيا، ما كنتش كنقدر ننعس. ودخلت كنفتش على شنو السبب هذا السعال الحاد والجاف اللي جاني فجأة. حيت نورمال المروح كيكون هادي، كيكون بلا هذا بلا سعلة. ولكن هاد المرة اللي قلت لكم الحاجة اللي كانت بقى كان استثنائية في الرواح، كان فيها الرواح، راسي كيحرقني، طالعه لي سخانة، كنحس بالضعف، كنحس بانني ما قدرش نوقف، كان عندي سيلان القلب، كان عندي العطس بزاف، كنعطس كل دقيقة. هادو الاعراض اللي كانوا عندي قلت لكم ماشي غير انا، يعني حتى في لونطوغاج ديالي ملي تكلمت بزاف من الصديقات ديالي كلشي كيقول مروح هاد الايام، كلشي كيقول مروح. فواش هادي كورونا عواد ولا شنو؟ المهم بالنسبه للادويه اللي خديت اونتيبيوتيك. عدلت ديكشي الدار، عدلت العسل مع زيت بلديه. عاود في كل صباح كنت كنعمل العسل حره مع الكاس الماء دافي كندوبه، وكنحاول نشرب على الريق باش زعما الحلقه ديالي يرجع يرطب وما بقاش كنسعل. السعله ما وقفت لي شي حتى خديت واحد باش قلت لكم انا هاد السعله هاديه كاين ناس كتجيلهم اصلا كيكونوا ماشي مراطين، كيكونوا يعني في حاله عاديه وكيجيهم هاد السعله هاديه. فلهذا انا صراحه قلت لكم استعملت اونتيبيوتيك، استعملت دوليبران، استعملت فيتامين سي حتى هو. صراحه فحال خديت تريتمون كورونا. اذا عقلتوا الناس اللي كانوا مراتين في ايامات كورونا شنو كانوا كيعطيوهم؟ فيتامين سي، كانوا كيعطيوهم دوليبران وفيتامين سي، وكيعطيوهم انتيبيوتيك يعني مقاومه للجسم وديكشي. الحاجه الاضافيه اللي خديت على هاد التريتمون هذا هي واحد خرابي حنا في الشمال كنقولوا خرابي. هو نتوما كتقولوا له ما عرفتي
نسيت الاسم، السيرو. السيرو كتقولوا له السيرو. المهم شريت واحد خرابي من فارماسيا طبعا. هذا حيتاش حسيت بان السوع على والو، يعني واخا الروح بدا كينقص لي، ولكن هذيك السعله بقى هي ما تبدلتش، فهمتي؟ يعني كانت اكثر حاجه كتاثرت عليا هي السعله، حيت قلت لكم كرشي بدات كتحرقني، البطن ديالي بقى كيحرقني، كنحس بالحنجره ديالي تادات، كذلك بعض الاحيان كنت كنبقى نسعل لدرجه انه كي كنرد، يعني لدرجه كنرد. المهم بالنسبه للخرابي هو هذا بوليري للكبار، علاج اعراض السعال الجاف. كيف ما كتشوفوا هو هذا لومبالاج ديالو. انا تعمدت نبارطاجي معكم هذا البرودوي هذا الدواء هذا اللي انا شربته، عطاني مول الطبيب اللي كاين فارماسيا، قال لي نستعملوا طريقه الاستعمال 3 المرات في اليوم بعد الاكل، يعني بعد الفطور، بعد الغداء، بعد العشاء. وصراحه الحمد لله يا ربي فادني بزاف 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 بزاف. فقلت ضروري نعدل هذا الفيديو، يعني بزاف حيتاش بزاف الناس كيعانيو من هذا السعال الجاف. قلت لكم سواء بالروح او لا بلا روح، يعني بزاف الناس كيعانيو من هذا المشكل هذا. كاين الناس كيجي لهم ها هي الرطومه ديالو، حنا كنقولوا الخرابي ها هو. شربت فيها تقريبا ماشي النص وانما المهم المذاق ديالو مزيون. هو معدل، كتحس به معدل اللي ديجا سبق له ذاق المذاق شنو اسمه اللوز المر. اللوز المر يعني غيجبر فيه المذاق ديالو. هو فيه كانو 200 مليلتر. المهم يعني تيبقى عندكم في الدار، يعني ان فوا الا شفتوا شي واحد فيكم مرض بالسعله وديك السعله الجافه عطيوه مزيون بزاف عن تجربتي الشخصيه، يعني وما كنتش جبرته مزيون ما كنتش نقدر نبارطاجيه. واصلا هذا هو السبب اللي خلاني نعدل هذا الفيديو عليه. صراحه مزيون بزاف. انا شربته النهار الاول الحمد لله غدا، يعني كنت شربته في العشيه ماشي حتى الصباح، يعني كانوا جابوه لي من فارماسيا في ديك العشيه. شربته يعني من مورا الغدا ومن مورا العشاء. غدا ديالها صراحه صبحت مزيانه الحمد لله يا ربي. السعله نقصت بواحد الدرجه كبيره بزاف. انا حتى ماما الام ديالي كانت كتعاني من هاد السعله هادي، فبارطاجيتو معاها. قلت لها ماما هذا مزيون بزاف، قلت لها ضروري هذا يبقى دائما عندك في الدار وديكشي حيتاش كيرتاح بزاف. وكنتمنى حتى نتوما يعني اللي يشوف الفيديو يستافد من هادشي هذا ومن هاد المعلومه هاديه. انا عارفه بزاف الناس كيعانيو من هاد السعله هادي الناشفه اللي كتكون شاحته، يعني وهذا هو الحل الحمد لله. واللي عجبني فيه اكثر هو انه حتى الثمن ديالو جد مناسب. على ما اعتقد المهم 20 درهم وما فايتش 30 درهم، كنظن نعيش 25 درهم هيدا. كنت صورت في الفيديو. المهم دابا يبان لكم الثمن حيتاش انا قلت لكم مزيون، يعني عطى النتيجه في واحد المده وجيزه. وعاد الثمن ديالو زعما جد محترم، يقدر اي واحد يشريه ويخليه في الدار فيما تحس براسك ديك السعله جاتك، حسب ما تبقى كتصبر عليها اولا دابا تمشي ما كتمشيش صراحه. كتخنق الشخص، يعني بعض الاحيان كتكون جالسه في شي اجتماع ولا في شي مكان عمل وهذا وكتجيلك وكتخنقك. انا صراحه الصوت ديالي باقي لحد الان بيباح، يعني الصوت ديالي باقي ماشي رجعليش كيف ما هو، ولكن قلت لكم انا جاني هذا الروح قاصح والاعراض ديالو كانوا قاصحين عليا. ولكن الحمد لله على كل حال بالنسبه لي كنشوف كاين واحد التحسن كبير بزاف. هو 200 مليلتر، الثمن ديالو كان كيبان فوقي. كان كيبان لكم مزيان، فيه 23 درهم و90. كنظن غادي تجيبوه في اي فارماسيا في المغرب كامل. كنتمنى يكون هذا الفيديو فاتكم، تكون هذه المعلومات اللي تقسمت معكم يكونوا فادوكم. بالنسبه الى بغيتوا تعرفوا اكثر على هذا الاعراض ديال السعال وشنو السبب ديالو، دخلوا الانترنت كلشي موجود الحمد لله، يعني ماشي شي حاجه كبيره كلشي موجود. انا بغيت نعطيكم غير الحل، يعني الحاجه اللي جربتها عطاتني نتيجه. يعني ما جيتي نعاد الفيديو باش نهضر لكم على شنو هو السعال والاعراض ديالو ولا الامراض ديالو،
قلت لكم غير مؤخرا انتشر بزاف هذا الرواح هذا اللي كلشي كيعاني منه، وها هو الحل. المهم بالنسبه للسعل اللي انا هي اللي ما بقات فيه واحد المده طويله، فالحمد لله يا ربي. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ان شاء الله نتلاقاو في شي فيديو اخر وفي شي افاده اخرى ان شاء الله يا ربي. شكرا على حسن التتبع، وكنتمنى الله سبحانه وتعالى نلقاكم دائما في احسن الاحوال، والله يحفظكم يا ربي امين، والله يوفقكم، والله يبعد عليكم كل اشياء سيئه ان شاء الله يا ربي. دمتم بخير. السلام عليكم.